وهاي وكالة ريترو العراقية. انا اريد بس دجاج. اصلا هي هاي الوكالة مختصة بس بالدجاج المقلي. يلا مشينا، كتم الجوع. اهلا وسهلا بكم بوكاله ريترو، تفضلوا ايش تمرونا؟ يعني سمعت لكم صلصات خاصة بالوكالة. موجودة كل الصلصات الخاصة بوكالتنا، واحنا الوحيدين اللي عندنا الريزو باللون الابيض وعندنا الكنتاكي بانواعه. هاي الوكالة تقدم كل شيء يخص الدجاج المقلي المقرمش بنكهات عراقية بالهيل والدهن الحر. أما الصلصات اللي عندهم فصلصات خاصة بالوكالة، ومنها صلصة العسل والخردل. أما الريزو اللي عندهم فهو ريزو باللون الأبيض، وهذا الريزو أول وكالة يصير عندها بهذا اللون.